السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ كنترجاكم وكنتمناكم خارج المغرب وداخل المغرب، ولا يخطيكم عليا خلاص فضلا وليس امرا. واليوم اي واحد جمعه مباركة سعيدة علينا وعليكم، ومبروك علينا بعدا كنيا هذا الخير. نتمنى والله الله يجعل سيدي ربي يروح علينا من عدو يا ربي، ولا الله يخطيكم عليا خلاص خارج المغرب وداخل المغرب. واليوم راه الجمعة علينا وعليكم، وبلادنا والتيسير والخضر الكبير يا ربي. وكندورو في الشقة والدريه راه كتجفف، وانا سايرة ندير في الكسكسو راني مصابتو، راه اي واحد كيعرف يصاب الكسكسو. عاد بغينا نشاركو معاكم هاد الصيعه تاع الكسكسو. راني جايبه القمح، الفيديو خصني ديال المرة الاولى ما صورتش معاكم فيه. جايبه القمح ديال ندير لكم الكاميرا. سيدي خرجي برا، ما بغاش تباني، خرجي برا بلاتي، خرجي خرجي خرجي، خندور الكاميرا راه غتباني ثاني نصدق. هنا راني سايرة نكسكس، غنشارك معاكم التكسكيس ديالي. غادي نديرو في الكسكاس. وهنا كاين داير كلشي، اي واحد كيحس يدير الكسكسو. اليوم الكسكسو راني ناصبه، راكم كتسمعوا الصفاره راه كتصفر وانا كنشقى واقفة. هنا غنخليكم مع الفيديو على ما نكمل ونرجع معاكم. شوفوا الفلفله انا كنديرها في الكسكاس، ها الفلفله كنديرها في الكسكاس ونخليها باش تجي الطعام هذا، وغنسقي الطعام بشوية ديال الماء وغنرجع نسقيه شوية الحليب. اليوم دايرة الطعام ساقيه هذا شوية ياك بعدا، وشوفوني وتبعوني. خلا سعيد لي في الغربة راني خدام بالكتافل. ايوا زيد طلع. ها عرفتي ها شفتوها باش غادي نشوف هاد الكسكسو. الفلفله هاي شفتوها كنديرها في الكسكاس، ما كرميهاش في هذا. انا غنخلي الكسكسو كيشرب ونرجع معاكم. غادي نشوفوا الكسكسو ديالي كيفاش داير، نخليكم مع الفيديو. ها هو شرب. غادي نرمي في الكسكاس، ندير الفلفل ثاني، وغادي نعاودو ثاني بالحليب. شفتو شحال كيتنفخ؟ يلا نخليكم مع الفيديو. معكم كما العادة الفلفله ضروري، شوف الفلفله ضروري، بغيتو تجيكم طعام زوين ديروا الفلفله في الكسكاس. وهنا غادي نسقيه ثاني بالحليب. غنضيع وندير الفلفله، غندير عليه الزيت وندير عليه شوية مليحة. الزويته البلدية. غندير عليه واحد الزويته واحد هذا واحد المليحه. قوي. خلاص عفوا ولا امرا. صافي غادي نخليه يبرد كده، لما يبرد نحط عامل الكفتة غنحيدو ونمشي ندور غير المزرعة ورمي هذا غادي نسقيها لي معاكم. غزلان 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 سدي الباقه غزلان. الخضرة غادي نرمي القراعه صافي فاساليتو، غادي نزيد شوية الدرول ونزيد شوية الخضار ونرقم الكسكسو باش يجي زوين وتشهيتكم تاكلوه معايا المتبعين ديالي. القراعه خوتي ديال المكركبه راه ماهيش بلديه، نكذبوا على روسنا نقولوا بلديه، ماهيش بلديه. هاد courgette حتى هي راه ولات رخيصة، وسيدي ربي ها هو عطانا خيرو، مبروك علينا هاد الري، هاد الخير ديال اليوم ديال الجمعة. هنا ستفت القرايعه. هبطه ديال القزبر والمعدنوس. هنا واحد النجيله الدريه بغاتها مع الملبون، غادي نزيد شوية البزار بعدا. والشتا راه سايرة خدامه، والله العظيم لا الشتا سايرة خدامه. نزيد شوية الملح لما يجيو المصلين من الجامع. هنا غنخليكم مع الفيديو تنسكت. هادو غير القصة اللي سكيت معاكم اليوم، راه الناس يسمعوك، ما بغيتش نكثر الهضرة. هذا هو الغدا ديالي اليوم، وكنتمناكم وكنترجاكم تشاركوا معايا في القناة. الله يشارككم يا ربي في الجنة، ولا يخطيكم عليا خلاص فضلا، ولا يساء امرا، والله يطول اعماركم. هذه هي نهاية الفيديو.